أيام الزمن الجميل عبارة يرددها كل يوم ألوف المظلومين من تغير أخلاق الناس ومواقفهم من الخير والأمان إلى الشر والأنانية والبغضاء، فينسبون الانحطاط البشري إلى ما يصفونه بغدر الزمان. لكن الحقيقة أن الزمان ليس إلا وعاء الوقت الذي نملأه بالبر أو بالعدوان. للمتحسرين على الزمن الجميل أنشد الإمام الشافعي في الزمن الجميل: نعيب زماننا والعيب فينا، وما لزماننا عيب سوانا، ونهج ذا الزمان بغير ذنب، ولو نطق الزمان لنا هجانا. وليس الذئب يأكل لحم ذئب، ويأكل بعضنا بعضا عيانا.